واش استراتيجي ولا لا؟ استراتيجي واعره، حق سيدي ربي استراتيجي ناضيه. هاد الاخت الكريمة اللي معايا خارجه ما مخرجه لا بزطام لا فلوس لا حتى حاجه، فهمتيني، كمده على رزقها ودايرها تحت منها وجالسه. ملي قلت لها تيشتك خارجه طويله، قالت لي احنا العيالات ملي كنبغيو نحسوا بالانوثه كنخليو البزطام في الدار. فهمتوا علاش ولا لا؟ باش الذكورة تخلص، باش الرجولة تخلص، وقال لك باش يحسوا باش بالاحتواء. بالاحتواء والانوثه، ما شاء الله. نسي البزطام. ويجيوك النهار الاخر يقول لك 50%، 50%، 50%، يا 50%، بالي واش 50%. كارثة والله لا كارثه. والله. 50% تنحسوا بالاكتفاء الذاتي. والله لا كارثه، تحسوا بالاكتفاء الذاتي. مشكلة صاحبي، والله لا مشكلة معاك. donc stratégie لكم العيالات، suivez الاخت نبيله، هي نساي البزطام في الدار باش تحسي بالانوثه ديالك مع راجلك. ها هو stratégie très simple. بغيتي تزيدي تاخدي d'autres stratégies، مرحبا بك انت وراجلك والاخوان والاخوات، مرحبا بكم في spectacle ديال Code Rouge اللي غيكون le 18 اكتوبر في la ville de Québec، غيكون في ال théâtre ديال La Scène. دابا نخلي لكم l'adresse ونخلي لكم حتى le lien باش تشريو les tickets à 25 dollars، c'est donné mon ami. يلا السلام عليكم.